مرحبا حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله الكل بخير يا رب. اليوم طبق اجنحة بالخضروات بالفرن، سهل ولذيذ وكلش طيب وما يستغرق اي وقت. بالبداية هنا راح نحتاج نص كيلو من الاجنحة، راح اضيف عليهم كوب خل ابيض وخاشوقة ملح فقط. هاي التتبيلة اللي راح ننقعها ليلة كاملة للاجنحة، تنفع للدجاج للافخاذ براحتكم، شنو اللي متوفر عندكم. هذه بعد ما مضى عليها ليلة كاملة راح نحضر الخضروات. هنا عندي بصل مقطع شرائح، العفو مكعبات، وبوتيتا وفلفل، نقدر نحط ذرة، نقدر نحط جزر، نقدر نحط فطر، اللي يعجبكم. هنا رشة ملح، نص ظرف ماجي على الخضروات، وبعدها راح نضيف نص خاشوقة ثوم مطحون وأيضا نص خاشوقة كركم. راح ندلك الخضروات كلها كل زين حتى البهارات تتبل بكل جزء. نشيل الأجنحة نخليها على الخضروات، تحبون بدون خضروات براحتكم، فقط أجنحة يعني تنشوي. راح نخلي عليهم رشة ملح ونص ظرف الماجي اللي بقى، وأيضا نص خاشوقة بابريكا. بعدها هذا الملح خليناه، دلكناهم كل زين، خلينا ورق زبدة وأيضا سيليفون، راح نغطيها بورقة زبدة وسيليفون، نخليها على ساعة فوق وجوا بالفرن. آخر شي نخليها بس تتحمر من فوق. شوف المنظر يتكلم، كلش طيبة، كلش أنصح بيها، يعني ما شاء الله كلش طيبة. وجربتها على الدجاج نفس التتبيلة، دجاجة كاملة طلعت طيبة. أتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوني بلايك وتعليق الحلو.